خالي والواحد شباك. يا وهذا انت عندك 10000 تاع البارح واليوم 10000 سميها فوينطه. انت هاد 100000 دايما عندك في الجيب ساكنة. déjà حارة انا سالكم الحال كريدي، كريتوني بالكريدي، انا سالكم كليو كات كريدي. واش هاد المواد الغذائية اللي عندك قراعي زيت قوابس اومو، قلت لي عندك مواد غذائية. شوف كليو كات ما كان لا كليو كات لا والو. اجبد 100000، اجبد 100000 اللي خير يهرس لك راسك. اجبدها دريس مال، اجبدها. اسمع عندك 10 ايام تقاري باطل. هيا روح الله يسهل الله يسهل. خالي سكوبيدو wait 1 minute، انا خليك نخبيها لك ومن بعد سهل الحال. allez طالع باش نديك عندك وافر تقرا لك الغوفاله. yes سكوبيدو you are very good. هيا طلع عندي للدار راني جايك. يا خويا يا خويا الناس دابز مع الناس، هو جايني من مالي كان يقول لك عندي انايا الدولار جا دالي 200000. والله نحملها العشرين هذا. والله I miss هاد القعدة. donc خلي باغي نسقسيك. yes نتوما في ماريكان علاش ما تصوموش رمضان؟ نعم نصومو بصح ماشي كيما هنا l'ambiance تاع البلاد. ديك البلاد ولا ت profiter فيها. واش قلت لي بالحياة؟ مرحبا بك اخالي، مرحبا بك. الله يسلمك. على بالي انت صمت لمط وما تحلاش. خالي خالي خالي. yes احكي لنا هذيك الحكاية تاع لوس بوسطن، لوس انجلوس. I need you in my life. I never let you go. I am going to Los Angeles and my life. خليل. Yes. هو سكوبيدو جا. ها سكوبيدو. وني سمعت قرقة تاع الباب. هو مفتاح الضيحة. غال السبع يجيب الحمار. واحد يخدم ويتمن وانتم قاعد دايرين لي هنا الحلقة. ريح سكوبيدو. ريح حسب راني جبت ربعه. سكوبيدو كاش نهار واحد قال لك انت صامت لامط وما تحلاش؟ no قادر يحلى. انت يا بعدا مشي تصرف مع امها. واه حقا تمشي تصرف مع امها في السوق. واه صرفنا. وين راه المصروف؟ إيه زعما قلشناكم، جبنا البيفتك، هذيك الحية مكعفره، الفرماج، مرقاز الابيض والاحمر والكفته تاع الحمر، تاع البقرة وتاع الخروف، جبنا لكم كلش. وين راهم؟ حنا ما شفنا والو. خالي انت شت؟ انا ما شت والو، شت غير البطاطا. سكوبيدو بالك قالت لهم 6 في 7، وين راهم؟ انت خال 100000 وين راه؟ اللي ضربتها من الجيب وسكت. هذا زوايد سكوبيدو، احكي لنا على هذا المصروف وين راح؟ عرفتها والله الا عرفتها، اداتهم اختها فوزيه. oh my God. سما خالي ما يتقلش. سما اختها تضرب في البيفتاك وانا نضرب potato sack. سما خالتي فوزيه راها تخسر. وانا نطيحني في الناس ونقول خاصني قفة رمضان. سيس لها فرانامه. واش كاين انت؟ شوف اصاحبي، جيبها هنا نايضه وتدخلها باركينغيني normal، بصح تجيبها ساكته وراها en panne وتزيد تدخلها هنا في ال parc anormal. استغفر الله يا رب. باش تدرق عليا وجهك، درق وجهي. نسيت حاجة، هذه داخله في ال parking، حنا عندنا هنايا واللي هو خو سكوبيدو شعيب. على شعيب انا راني ندور، هو صاحبي اللي هرس السيمانة وهي عندها مرمية صاحبي في ال mécanicien وما خدم لنا لا l'auto لا والو، تجيب مراها بالفم فم. ايا صح، شوف غادي نتفاهموا يا خويا، غادي تدخلها تقاريها ياك، عطيني 10000 ونضربوا النح. درزك déjà راني مدردزك ديك الخطرة، مش باغي نزيد ندردزك دروك. ودرق عليا وجهك بعد ما راه حصلت همه تقول لي 10000. سما كاينش هادي ما كاينش هادي ما تطينيش، غير استنى مع سكوبيدو، غير استنى. جيب سكوبيدو، جيب كاع الدنيا كاع. زادني هذاك خالي هذاك. بن عمي واحد والله الا كره هاد البلاد هاد. زاد هذاك خالي جاي من الماريكان شكاره حليب ما يدخلهاش، ويزيد يبقى انا وانا وانا. بن عمي والله الا كرهني، ما عندي بوزر في هاد الدنيا. المراة الاولى ربي ما كتبهاش، المراة الزوجة هبلتني وربي ما كتبهاش. في هاد الجزائر وحده عندها 41 عام ما كان والو. شكوبيدو كنت ندور عليه انت ولد يا ولد عمي، واحد بغى يريح في عقله جيت تدخل في la mémoire تاعه انت. يا ودي سكوبيدو ما تغبنيش كثر ماني مغبون. هذاك مول ال client، هذاك اللي يسكن في الحومه، اخوك شعيب مش عارف كاع واش دار. لا شعيب هذا ما لا شعيب يا ودي خسر la l'auto لا مانيش عارف، وراح لل capot وقالنا هاد النهار مقلا ما نديوهاش. كيفاش هادي اخويا؟ انا خاطيني شعيب هو اللي خسر له l'auto. تكون بعد كي نمشي مع شعيب ما عرفتش ندير معاه، وهذاك مول ال Clio من بعد يوريه لي، يوريني الزكاره تاعك شنو دايرة هادي. دايرة تبري حقره على البزاوز، من بعد نعرف شنو نقول له. مريك اشا فاكينغ ça va لاباس سكوبيدو خويا ça va لاباس. هايا روح تخدم، روح روح ربي يسهل. روح استغفر الله. احتاجك يا خويا سكوبيدو. واش خويا؟ والله راه كاين واحد ماركيتها يا خويا، هذاك خالك. هذا خالي هذا شحال قرب بعدا باش تعيش معايا غايب. خالك اخويا اللي مانيش عارف هاد النهار جا معايا السين، بان لي ماريكاني ولا مانيش عارف مين هو. راك سير زعما ماريكاني هذا؟ واه خالي هذاك ماريكاني هذا، هذاك 10 سنين هو في ماريكاني هذاك، جاي درك تهضر لي فيه تقول لي خالك هذاك ماريكاني. واش كاين عاودك هذاك خالي هذاك؟ شوف شوف غادي نقول لك زعما حاجة انا ماركيتها ياك. هذاك اخويا ما خالكش وما ماريكانيش وليس ماكسون جاكسونيش، هذاك خطا خطا فادح خويا. تستيتها هذيك النهار عطيتها جوج كلمات ب l'anglais faux. الحاجة الاولى ما صححهم ليش، الحاجة الزوجة ما قاليش كلمة ب l'anglais من غير yes. شهادة خويا انا ما حاش هذاك الا ماريكاني. صار هكذا لعبها لي انايا ماريكان وتفتف عليا ب l'anglais، عارفي بلا ما نفهمش انا l'anglais. مزيان اللي قلتها لي خويا رياض نتايا. إيه سما شافك ناقصه ولدي. ايوا شوف اش غادي نقول لك، الله يكثر الكافيه باش يعيشوا المارقين. تهلا لي في روحك. هذا الكافيه والمارقين ما يعرفش حتى زوج حروف جاي يخرط عليا انا. انا خالي جاي ماريكان، انا عارف بالله خالي ماريكاني انا. انا باغي يغيب هذه انا، هذا هاد الغريان هذا ولد البارح. ودندني دني دندني دندني وفوزية وما درتي فيا، وفوزية وديتي لي العقلية. ودني دني دندني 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 دلالي دلالي دلالي. Hi man. Hi ديبوردو. How are you man? Fine fine. Big up نفس big up. No no. Oh no, it's bottle تريح bottle. Oh my god. It's بيمو. Yes بيمو. بيمو قالوا لي انت هو الواعر هنا في الحومه. ما زادولكش مول الدورسو. يعطيك الصحة، على بالي انت غادي هنايا نصماط معاك ونلماط بصح معليش. شوف بيمو. واه. انا كيفاه نقولوا لها بالعربية؟ What is ناف؟ انا I love you. I love you. No no ماشي غير انت، I love de الحومة. ايه حومة complet love you. انا you يحب الحومة. حومة. Yeah I فهم you I فهم you. The genius of الحومة. Yes yeah I am genius. انت واللي كيفك هكا في oui comportement. The genius. Yes I know I know. انا خممت في ولاد بلادي. Oui. قلت انا l'Amérique ما عندهمش la jeunesse. شتكم انتوما عاقلين وكاريين وناس ملاح. Yes. قلت علاش ما نديش انا ولا ما باغي تصدرنا حنا بنان، باغي تصيفطنا حنا بني ادم لا بنان. الله يحفظك اخويا قولها. علاش يقولوا les Algériens c'est rien؟ انتوما مكلكين. انا خممت فيكم، قلت انا علاش ما نديش ولاد بلادي لهيها يديروا de nouvelle life، منها تعيشوا عيشه جديدة، ومنها بالك تتزوجوا مع وحده امريكانيه، ومنها راكم تخدموا كاين الدولار. انا ما بقات قاعدة، انا قعدت غير يومين هنا ما كديتش. بقات لا قاعدة هنا لا تقريده لا والو، مشيو l'Amérique يا ندي وحده عينيها صوفر وشعرها احمر. خالي يا خالي. سايس ماشي obligé تدي وحده عينها صفراء. انا راني باغي ندير une société في l'Amérique، بصح société arabique يقبضوها ولاد بلادي. خصنا 10 ولا 15 نتاع personnes كيما نتايا، وانا نخدم لهم الكوارط avec un prix symbolique، حاجة رخيصة. انا اللي عليا ندبر راسي، نتايا عليك تدبر لي la jeunesse اللي باغيين يمشيو. انا عليا ندبر لك 10 حتى الدراهم قرينا كاع عليها حنا، حتى الدراهم اخويا صدقه نمشي معاك بوطل بالك تندبر لك انايا هابل فهاد الصوالح، نمرضك بمقادير، نجيب لك كلش، شنو نجيب لك حيوانات اليفه ضارة كاع يمشيو، pistache moustache كاع نديهم l'Amérique انا تما نروبلوها. قافز منقز و sauvage animals وما نخافش عليك. شوف انا عجبتني your mentalities وغادي نديك معايا gratuit، مقلة ما تخلصهاش okayز. و attention حاجة ما قلتلكش عليها، بالك وبالك وزيد وحده بالك تقولها لولاد اختي l'affaire طارت. كاع ما دارش الحساب هذوك كاع دارهم hors لينا انايا، نطاق غير واسع. It's good Good very good nice. بيمو. فين انا التليفون؟ Thank you man. Thank you very much. You're very sauvage animals. Yeah, I know, دورسو. اي صاي.